السلام عليكم زوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بالف خير. باذن الله غادي نوجد دي ميني بيتزا في الترموميكس. المراحل كلهم غادي يكونوا في الترموميكس، وعندي لاباط بيتزا غادي تكون عندي انتغري في لاكلي اللي كاين في الترموميكس. ولا صوص غادي نديرها، لا صوص طوماط غادي نديرها على طريقتي، وحتى المهم لا غارنيتور، وغادي نتبعوا معايا المراحل كيف ما كتشوفوا معايا. دخلت للمنيو وجبت لي غوسيت ودرت باغ اوردر الفابيتيك، ودابا غنجبد لا باتا بيتزا. غادي يعطيني لي زانغريديون نوجدهم، وابخي نكملوا لي زيتاب. ترموميكس كيعطيني كاع المراحل ديال لا غوسيت دو ا ا زد. كيفكرني حتى الا كنت نسيت شي حاجه يقول لي شعلي لو فور، وجدي لاطا دهنيها. من بعد ما شفت لي زانغريديون اللي عندي وجدتهم، دابا غادي ندوزو للمراحل. 220 غرام دو à température ambiante. C'est bon. Indice suivant. Une cuillère à café de sucre. يعني يا اما نديرها ولا نقدر نصغنا على السكر ما نديروش. Suivant. 20 g de levure boulangère ou 2 cuillères à café de levure boulangère sèche. يا اما نديرو هذيك المعجون نديرو 20 غرام، سينو نديرو واحد المعلقه كبيره ديال الغبره. Suivant, insérer le couvercle. كنسد لو كوفركل ندير سويفون، كيعطيني لو طون بروغرامي 20 سكوند، ولا فيتاس كيدير لي اون فلاش في فيتاس 2. جو تورن لو سيليكتور ديريكت في هذيك لا فلاش باش نميلونجي هذاك الخليط اللي درتو تما. من بعد ما كتسالي هذيك المده ديال 20 سكوند كيتحل لو كوفركل وكيبقى يصوني باش نعرف انا بلي راه الميلونج ديالي راه واجد. كنخلي الميلونج ديالي ديال الخميره والماء تما في لو بول. كندير سويفون، كيعطيني كيقول لي ديري 400 غرام ديال لا فارين، 30 غرام ديال زيت الزيتون والملحه، وكندير بيتران. سويفون 2 مينوت بيتران. تعجن 2 دقائق. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا في هذه المرحله الترموميكس راه كيعجن لاباط ديال البيتزا، كتكون العجينه ديالو كتخرج هائله ولا اروع. يعني عنده قدره خاص ديال العجينه. جميع انواع الخبز البنيوش المسمن، يعني جميع انواع الباط كتعجنوا في الترموميكس في واحد الوقت وجيز، وميم طون كتكون لا تيكستور ديالهم رائعه. من بعد ما سالت هذيك المده ديال 2 دقائق تعجنات لاباط ديالي، حيدتها من لو بول، درتها فواحد لو ريسيبيون.
وغادي نسد عليها ونخليها تخمر واحد مده ديال 45 دقيقه حتى يتضاعف الحجم ديالها. في هذيك الوقيته غادي نوجدوا لاصوص طوماط ديالنا. وكيف ما كتشوفوا معايا بلا ما غسلت لو بول حطيته ديريكت في الترموميكس وغادي نوجد فيه لاصوص طوماط. في هذه المرحله ما درتش لا غوسيت طوماط اللي كاينه في لاكلي، درت غوسيت ديالي خاصه بيا. درت 3 ديال لي طوماط قطعتهم على 4 بهم القشره ديالهم، نص فلفله حمراء حتى هي قطعتها دي مورسو، الملحه، الابزار، شويه ديال لوريغون، الزعتر وزيت العود. صافي غادي نسد عليهم وندير 20 مينوت فاغوما فيتاس. قبل ما كنسد على الترموميكس باش نطيبوا لي طوماط زدت لو باني كويسون. انا ديما كنبغي نستغل هذيك لافابور اللي كتطلع. درت قطعت الفلفله حمراء، الفلفله خضراء والبصله ديلاميل ودرتهم تما في لو باني كويسون باش يتبخروا ونزوق بهم البيتزا ديالي. كنسد على الترموميكس وندير لو غوبلين دوزر وبروغرامي 20 مينوت فاغوما فيتاس 1. صافي هنا راه غادي يبدا يطيب. فاش كتسالي هذيك المده ديال 20 دقيقه غادي يسكت الترموميكس ويبقى يصوني باش يعلمني بلي انه مكومكوا راه سالا هذيك المده ديالو ديال الطياب. كنجي نطفي عليه ونحيد هذاك لو باني كويسون ونسد وندير واحد 20 سكوند فيتاس 9 باش نطحن لاصوص. هاد الطريقه ديال لاصوص اللي درتها معكم اليوم راه كتجي زوينه. المهم انا جربتها شحال من مره وعجباتني، داكشي علاش بغيت نشاركها معكم. حتى هاد لاستيوس ديال الفليفله وبصيله كتبخريها في او ميم طون مع لاصوص باش كتدبال شويه وطيح شويه باش تقدري تحطيها فوق من البيتزا. نتمنى انكم تكونوا متبعين معايا. المهم انا هنا حاولت باش انني نبسط عليكم جميع المراحل اللي كندوزو منهم باش كنوجدوا ان غوسيت. حاولت باش نعجنوا اون بات، نعجنوا عجينه و ميم طون نطيبوا فيه هكذا باش بزاف الناس اللي باغيين يعرفوا شنو هو الترموميكس المهم بالنسبه للترموميكس هو راه كيطيب عادي، يعني الطياب ديالو بحال كطيبيه فوق البوطه. الا طيبتي فيه الطاجين ولا الحريره ولا الكسكس ولا كلشي كيجي يعني بنين وطيب على حقه وطريقه. غير واش هو كتختصري الوقت وما كيكونوش عندك بزاف ديال الماعن في البوطاجي. وهذه حاجه زوينه فيه، يعني هذه من بين بزاف ديال لي زافونتاج ديال الترموميكس. البنات انا كنوجد لكم البيتزا، عرفتوا الريحه طالعه كتحمق ديال لاصوص. ما كرهتكمش نتوما تشموها والله. البنات اللي عندهم ترموميكس يكتبوا لي في لي كومونتير يقولوا لي عندهم ترموميكس ولا بغاو يشوفوا دي غوسيت ولا عندهم شي اسئله ولا شي حاجه. مرحبا بكم. وحتى اللي ما عندهمش ترموميكس يكتبوا لي حتى هما ميساج ويكتبوا لي في لي كومونتير يقولوا لي يعني شنو علاش ما خداوش، ولا الا كانوا باغيين ياخذوها عندهم شي اسئله ولا انا نجاوبكم. ودرت واحد شويه ديال الهريسه. صافي غادي نسد وندير 20 سكوند فيتاس 9 باش نطحن لاصوص ديالي.
من بعد ما تطحنات غادي ندير لها 5 مينوت فاغوما فيتاس 2 غير باش تشحر واحد شويه باش تعقد. هاهي صافي لاصوص الطوماط وجدات، غادي نحيدها ونخليها اكوطي تبرد شويه، وندوز لاباط ديالي نحيدها ونديكازيها نقسمها على جوج. غادي ندير واحد اون بيتزا كبيره، والشي الاخر غادي نديرو دي ميني بيتزا. هنا فاش كنت كنعجن قبيله نسيت ما قلتش لكم، انا واحد الرشيشه ديال الزعتر وواحد الرشيشه ديال البودر ديال الثوم. سينو اللي بغات دير الثومه تحكها وتزيدها مع لاباط كتجي غزاله حتى هي. المهم هادو غير كافكار كنعطيهم، يعني كل وحده كتزيد داكشي اللي تبغي وتحيد داكشي اللي ما كتبغيش ولا ما كيبغيوش. كنسرح لاباط ديالي مزيان حتى كترجع رقيقه بحال الورقه صافي. وكنجيب واحد القطعه كنقطعها هكا دويورات صغيورين، كتجيني شي 7 ولا 8 ديال الميني بيتزا. كنخليهم واحد شويه يخمروا وصافي. من بعد كنحطهم في ملاطه وكنبرك عليهم بواحد الكاس في الوسط باش كيخلي لي دوك الجناب هكذا طالعين صافي. من بعد كنعمرهم بلا صوص ولا صوص والموتزاريلا واي حاجه بغيت نزيدها، يا اما طون يا اما كفته يا اما دجاج وزيت العود هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا لاباط ديالي راه دارت لي اون غروند بيتزا ودارت لي 12 ميني بيتزا. صافي غادي نحطهم في اللاطه، نستهم في اللاطه وداك الكاس كندير فيه الدقيق كنبقى نورك على لاباط ديالي باش نخلي هكا واحد الحفيره وكتجي طالعه من الجناب، وكنعمرها بلا صوص ولا غارنيتور. ولا غارنيتور كتبقى بيان سور كتبقى اختياريه، كل وحده كتزيد داكشي اللي بغات ولا كتنقص. كدير داكشي على حساب وليداتها شنو كيبغيو، وديما كنحاولوا ندخلوا شويه خضيره حتى هي كنديروها في لي بيتزا ديالنا. بالنسبه للترموميكس، المهم كاين الناس اللي ما عارفينش شنو كيدير الترموميكس. هو واحد لو روبو اللي جمع بزاف ديال لي زيستونسيل في اون سول ماشين، يعني اوليو باش نتي تبغي تصايبي اون روسيت كتجبدي عليك قوه الماعن، كتعمري عليك البوطاجي بها بالكاسرولات ها بالماس المعالق ها الباتور ها لا بالونس، يعني كاع داكشي كامل وكتستريساي وانتي او ميم طون ما متاكداش من ان لا غوسيت ديالك واش غادي تنجح لك ولا لا. بعكس الترموميكس كتخدمي في ان سول بول، يعني كتبقى البوطاجي ديالك نقي. لو بول ديالك كتعبري فيه كتطحني فيه كلشي كديريه تما، و اون بليس كتكون لا غوسيت ديالك ناجحه 100%.
هنا بالنسبة للميني بيتزا كنت وجدت دي مورسو صغار ديال صدر الدجاج، قليته في المقلة مع صوص باربيكيو، وزدتو فوق من لاصوص ولا موتزاريل، وزدت فوق منهم لا موتزاريل وشوية ديال فلفلة حمراء وفلفلة خضراء والزيتون. وبالنسبة لديك البيتزا الكبيرة درت فيها الطون. صافي من بعد غادي نزيد فوق منهم الفرomاج وواحد شوية زيت العود والزعتر والزعتر، وندخلهم للفران في 220 درجة بالضربة واحد شوية 10 دقائق كيكونوا واجدين.